الخير Miss اموريسي ومي سعدياني. ويلي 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 ويلي، وانا تنقول علاش هاد الايام الشتا كطيح وهي واحد القنبلة غادا تفرقع. هي امها كنت عاصره عليها. السيدة فاش سمعتني جاية للمغرب، اشنو ندير اشنو ندير، ما اتصلت بيا. وانا عندي الحمد لله عندي كلشي، ولكن عرفتوا شنو؟ انا مطوره. شو انا مطوره دابا؟ هي طاحت في اقوى فخ. انا عندي كلشي مسجل، فاش غنهبط للمغرب غادي ندير بها شكايه، حيت الوحيدة اللي مازال ما دخلتش للسجن هي هاد المقلقه هادي. خصها تدخل تاكل شوية العدس، على الله تدخل سوق راسها. انتم شفتوا مسكينه القايده غيتا. المهم انا الصراحة القايده غيتا تصالحت انا وياها وكتحترمني وتنحترمها، ولكن انتم شفتوها مسكينه فاش دخلت لهذيك البلاصه، فاش خرجت دخلت سوق راسها ديال بصح. يعني دابا مصي شنو غادي نديرو؟ عندي كلشي مسجل باش فاش غنهبط للمغرب غادي نرفع بها شكايه، OK، غنرفع بها دعوه على التشهير وتحت الاوديوات والى اخره. واخا انا الاوديوات ما فيهم حتى شي حاجه، ما عنده بنادم ما يصور من عندي، الحمد لله. ماشي هادرين في شي واحد دابحينو ولا شافرين شي واحد ولا شافرين شي بنك ولا دايرين شي حاجه، هادرين الهضرة عاديه، بنادم كيدير لنا حبه قبه. هذه ما كانتش على البال. واجي نعاود لكم، ياك خصنا نسمعوا من عند هذه ومن عند هذه، واجي تسمعوا من عندي انايا. مصي ويلي شنو غادي يصرى لك يا مصي من بعد؟ اولا Miss امرتو مساعدينيس، ما باقيش يدخل عندي شي واحد يقول لي كذبتي، درتي فيلم انت ومصي، فعلتي تركتي. دابا غا عطوني عقلكم مزيان وسمعوا معايا ودققوا معايا كلمة بكلمه. دابا غا سمعوني مزيان. هي قالت لك درت انا وياها فيلم، ياكو؟ OK، واش دابا تخيلوا معايا عمركم شفتوا شي واحد تديري معاه فيلم وتتعصري عليه بديك الطريقه؟ انا ما فهمتش، انا ما فهمتش، ما فهمتش. يعني تديري فيلم مع واحد الانسان وتتشوهي له السمعة ديالو. هذه النقطة رقم 1. دابا عطيوني بنادم خصو يعطيني عقلو، ما يعطينيش ترمتو، يعطيني عقلو. دابا فهموني مزيان. النقطة الثانية اللي انا ما بغاتش تفهم ليا هي تخيلوا معايا انك انت باغا ديري معايا فيلم وعارفاني عندي اسرارك وكتخليني نجبد اسرارك. لا، ما يمكنش هادي، ما يمكنش. يعني فاش غنبغي ندير انا وياك فيلم غتقولي لي شوفي ما تجبديش ليا الاسرار ديالي وما تشوهينيش حدا المغاربه، عايري وصافي. دابا انت يا مصي يا المسخه يا اللي دايه ديوتي، ما تتحشميش، OK، ما تتحشميش. على الاقل ملي باغا تعاودي للناس عاودي لهم الحقيقة باكملها من الاول حتى الاخر. ولكن معليش، نيت انا كنت كنتسنى هاد اللقطات حتى انا تنعرفك مزيان شنو ساويه الشيطه. كنت كنتسنى هاد اللقطات الحلوة منك باش غادا نزيد نديماري انايا. ايوا الحمد لله ملي طحتي في الفخ جيت ديما تعاودي. تترغب وتطلب بحال الكلبة في الخاص، وحشومه ديري ليا بحال هكا وتتعايري فيا وانا ما درت لك حتى شي حاجة وانا ما درت لك والو. بلاتي نضرب العبرة، انا غنعاود لكم كلشي حرفيا. ما درت لك والو وما تبقاش تعايريني اختي عافاك. وشوفي حتى الا بغيتي تعايريني عايريني، ولكن ما تجبديش ليا القرع اللي هو حاليا تيزلقوا ليا، ما تجبديش ليا القرع اللي هو حاليا تيزلقوا ليا. قلت لها المهم اختي صافي معليش. دابا انتم عارفين يا خوتي انا حنينه، انا واحد الانسان حنينه. انتم شفتوا غزل انا هاجمتها علاش؟ لانها دارت هذيك قالوا باللي دارت. وتخيلوا معايا البارح طلعتها معايا في ال live وكتبت ليها في الخاص من مورا ما هبطنا ال live وقلت لها كنعتذر منك على اي كلمة ضراتك قلتها انا في فمي. انا واحد الانسانة ورقة بيضاء، انا فاش كنشوف راسي دايرة الغلط كنعتذر من الناس. واليوم غادي ندير فيديو في اليوتيوب غادي نعتذر من غزل ومن الجمهور ديالها وغادي نشرح للناس المشكل اللي وقع. يعني خوتي واحد الانسانة حنينه عيطت لي عادي، وانت غيعيط لك شي واحد كيطلب منك السماحة وتيعتذر منك وتيقول لك انا يهودي سلمت ما بين يدك، اش غادي ديري؟ غادي صافي غادي تقولي صافي الله يسامح. وانتم بيدكم تتقولوا لي، كتقولوا لي انت يا قلبك حنين تتسامحي للناس. علاش؟ لانه انا القايده غير تسبت ليا بنتي وما عام وهي تتسب ليا في بنتي وما خلات ما وانا عام ولا عامين وهي عاصره عليا بالسبان، ومسكينه تشدات وقع لها دوك المشاكل. وفاش خرجات تواصلوا معايا شي ناس، المهم منهم طالوني تواصل معايا قال لي شوفي ها السخط هردا تصالحي مع السيدة راه بغات تصالح معاك، وطلبت مني السماحة وسمحت لها. وكنطلع معاها لايفات في التيك توك، انتم كتشوفوا كلشي بعينيكم وانتم تتقولوا لي سبات لك بنتك وتطلعي مع خوتي. فاش كتسمحي لشي واحد ماشي ضعف منك، بالعكس واحد الحاجة اللي كتقويك انك تسمحي لواحد الشخص دار معاك شي حاجة خايبة. هكاك هاد مصي عيطات ليا قلت لها صافي الله يسامح، ولكن انا شنو كنقول في بالي؟ كنقول واخا نتسامح معاها غنبقى عصر عليها. علاش غنبقى عصر عليها؟ حيت هذيك واحد الانسانة سبحان الله العلي العظيم فيها ريحه السم وريحه الغدار. طارة. ما علينا، اجي نكمل لكم. قالت لي شوفي عافاك ما تسبيش ليا راجلي ولكن سبي ليا بنتي. شوفوا، باغا تطيحني في الفخ، عارفاني جاية للمغرب، باغا تطيحني في الفخ. كنطالب من les fans ديالي هاد ستوريات كلهم يتسجلوا ويتحطوا في التيك توك، كيف ما سجلتوا زعما دوك المقاطع ديالها كتوري الاوديوات وحطيتوها في التيك توك، حطوا حتى هادشي في التيك توك باش الناس تعرف الحقيقه. استغفر الله. شوفوا، سبحان الله، الخميسيه المقلقه باغا دير فيها راسها حقيقه. قالت لي سبي لي بنتي. قلت لها لا اختي، البنت صغيره، اش بيني وبينها باش نسبها؟ لا. قالت لي سبيها ونعتيها الى اخره. قالت لي غير سبيها. قالت لي بالعكس، هكا غادي نطلعوا، غادي نطلع انا كنبكي في اليوتيوب. ما حشمتيش باش تشدي الفيديوهات وتمشي directement وديري بيا شكايه؟ واه، لما قال ما تنسيش انك انت في عمرك 24 وانا في عمري 26، راه فايتك بعامين، واللي فاتك بلا فاتك بحيله، انا مطاوره عليك، سمعتيني؟ ما علينا خوتي. قالت لي لا، سبيها وديري عليها فيديو في اليوتيوب وتنمري عليها وقولي هكا. قالت لي دير كما كنت كدير القيده غير في داك العهد. تخيلوا معايا خوتي، تخيلوا معايا دابا كون كانت شي وحده اخرى كون درتها. انا ما نقدرش نديرها، انا عندي وليداتي. انت راه المغرب كله عارفك ما عندكش الكبده، تتموتي غير على اللابو. انا لا، معروف عليا تنموت على بنتي، واخا الا بغيت ندير شي حاجة تمشي نديرها في اتساع. مثلا خوتي تنتصاحب، تنتصاحب، شو نقول لكم، ما تنتصاحبش، تنتصاحب، تنتصاحب. حتى انا عندي الاعمال ديالي، مش اعمال يعني، انا عندي مثلا صاحبي ولا هذا ولا، يعني تنصاحب، تنحب، ولكن في اتساع. دائما بنتي هي الاولى بالنسبة ليا والاخرين هما ثاني حاجة في حياتي. يعني بنتي هي الاولى والناس الاخرين هما ثاني حاجة في حياتي. ناري خوتي، غير سكتوا، عرفتي لونا من 3 الصباح وهي تتقيه. تفو، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دعيو ليا معاها، غادا نمشي دابا نديها للسبيطار. المهم، قلت لها اختي انا ما تنسبش الدراري الصغار، وحاشا نسب، ولو ما تكونش عندي بنتي ما نقدرش نسب انا البنية الصغيره. قالت لي المهم سبي لي بنتي وسبي لي امي، راجلي فوتي. قالت لي المهم ديري اللي بغيتي، المهم راجلي ما تجبديهش، ما تجبديش راجلي انه كان شفار في العمارات وانه داير الباروكه وانه تيديروا تيفعلوا، انه تيسكر، عافاك ما تهضريش عليهم. وشوفوا، نقول لكم واحد الحاجة خوتي، واحد الخطرة كنت عاودتها لكم، كنت كنهضر مع vidéo appel، وماشي انا اللي سجلت، كان معايا واحد الولد بدون ذكر الاسماء. دابا انا تنهضر مع vidéo appel، هو من اللي هو تيسجل بحال هكا، ما تتشوفش، تيسجل بالتليفون ديالي الثاني. ها عندي جوج تليفونات باش ما تسحابلكش راني، ها جوج تليفونات اللي عندي، يعني ما غتحرفش ليا انني نسجل، impossible تحرف ليا انني نسجل. عندي جوج تليفونات حبيبتي، عندي اربعة تليفونات، هذا اللي تنصور به، هاد جوج، والرابع راه هو اللي تهرس ليا، خصني نمشي نصاوبو. عندي فيديو اخوتي ديال القراع السكران، ما غاديش نحطو، ما غاديش نحطو باش يحصلوا على المشاهدات، باش تعرفوا ان هذاك الشيء كان غير فيلم بيناتهم، وان هي قالت لهذيك البعراويه تسب ليها بنتها. غير سمعوني، فاش ناضت البعراويه تتسب ليها بنتها، ما سمت لا البنت، ما سمت مصي، حتى كاع اللي سمات غتكون قالت الحسي ولا شي حاجة بحال هكا، ما كتقولش السمية باش تعرفوه فيلم. دابا انا غنوض ندابز معاك وغنسعير معاك، غنسميك هذيك الفاعله. شوفوا، بنتها سميتها فلان فلانيه، الفاسده، الشايطه، الفاعلة التاركه. الشيخ خوتي راه وصلوا حتى للمحاكم. شوف على فيلم شحال زوينه، حتى للمحاكم وصلوا، وعارفين باللي ان اصلا البعراويه ما غاداش تدخل السجن. علاش؟ لان ما كاين حتى شي دليل اللي هي سبات. شكون سبات؟ الله اعلم. ما ذكراتش سميه البنت وما ذكراتش سميه الام. يعني شوفوا القوالب. ودابا انت جاية زعما باغا تقولبيني انا، كتقولي للناس شوفوا انا شديت عليها، ها هما الاوديوات. صيفطتهم لك حبيبتي، صيفطتهم لك وصفتهم لك انا بايدي وبرجلي، وعارفك شنو تتسواي، ولكن انت طحتي في الفخ ماشي انا. المهم اخوتي، انا واحد الانسانة ما فياش الغدر، انا transparente، وانا عارفك باللي انت اصلا، عارفك باللي انت غداره، وصيفط لك الاوديوات. سيري دعيني، صيفط لك الاوديوات كنقول لك فيهم ديري، فعلي، تركي، بلاتي، انا غنصوني لك، انا غنعيط لك، وغادا نهضروا مع الناس على الفلوس اللي صيفط لك. علاش كتجبدي هذيك مولات القصة كتقولي حقا متفقين انا وياكم مولات القصه؟ هذاك فيلم عاوتاني، هذاك واحد الموضوع اخر اللي غادي نشرحوه مزيان، لان انت كتجي تكذبي وما تتعرفيش، وانا تنعرفك انت. ودابا قولوا لي يا خوتي، واحد الانسانة عدوتي اللدوده في نظركم، زعما انا ما عارفاهاش الا صيفط لها شي حاجة غادي تنوض تحطها؟ انا عارفاك غادي تحطيها، وصيفط لك داكشي وبنتي على حقيقتك باش المغاربة ما تبقاوش تثيقوا فيها، ما تبقاوش تثيقوا فيها. ها انتم شوفوا، كل دقيقة ها ناضت مشات دارت هي وديك البدوية كتسب لها في بنتها، دارتها معاها بالعاني، وصلوا حتى للمحاكم. هادشي كلشي اخوتي راه دايرينو غير بالعاني. يا دابا تخيلوا معايا وعطوني ودنكم، باش واحد الام تقول لك سبي لي بنتي باش ندير ال buzz. انت ما كنتيش باغا ديري ال buzz، انت كنتي باغا تطلعي معايا القلب حيت عارفاني جاية للمغرب. هاي هاي ها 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 ها. لا حبيبتي، راه واخا ديري اللي درتي، المغاربة ما تيكرهونيش وما غاديش يكرهوني. علاش؟ انا نقولها لك ونعاودها لك، المغاربة تيبغيوني واخا ديري اللي درتي. وزعما باغا تكرهيهم فيا باش يقولوا لي انت كتمثلي وكديري، ما غاديش تكرهيهم فيا. هذوك اللي دخلوا البارح كيكتبوا لي في الخاص، هذوك راه النقافات ديالك اللي دخلوا تيكتبوا لي في الخاص. اما الناس ديالي كلشي تيقولوا لي اختي ساره، المهم كان فيلم ولا ما كانش فيلم، حنا تنبغيوك، وغدا عافاك شرحي لينا. ها انتم خواتات ستوريات، شوفوهم بدقه، راه كلشي غادي نشرحوا لكم. اما واحد 10 ولا قولي 15 ديال النقافات من عند هذيك المصيله المتقوبه داخلين تيقولوا لي تديري فيلم، انت حصلتي، انت فعلتي، انت تركتي. non انا ماشي تندير فيلم، انا تنعاود الحقيقة والصراحه، شاء من شاء وكره من كره. انا قلت لك راني كبيرة عليك وعارفه قوالبك، تستفزيني باش نحط الفيديوهات ونحط الاوديوات وتطلعي معايا القالب. لا حبيبتي، انا جاية للمغرب، جاية للمغرب باذن الله، وجاية لبلادي، وعاش سيدنا وعاش الملك وعاش الشعب، ولا اله الا الله محمد رسول الله، الله الوطن الملك. انا جاية لبلادي، نكون درت شنو ما درت، فاش غنجي لبلادي مرحبا بيا في بلادي. ولا كنت دايرة شي حاجة ماشي تما، بلادي غادي تقوم معايا بالواجب. انت باغا بايتها طريقه تمنعيني نجي للمغرب، كتبروفوكيني زعما. خوتي، شوف دابا هادشي كله اللي كديرو، كله اللي كديرو، زعما تتحط الاوديوات باش نوض انا نحط الاوديوات ديالها. الا مشيت حتى حطيت الاوديوات ديالها غتمشي تدعيني. باش نحط الفيديو ديال الشفر سكران غتمشي تدعيني، لان الفيديو تيبان هو فيه فوجو. باش نحط بزاف ديال الحوايج كتبروفوكيني. ولكن انا حبيبتي، انا قلت لكم البارح، انا ما تنخدمش العاطفه. انا في هادشي ما تنخدمش العاطفه. العاطفة هي هذاك الضعف فاش كتشوفي شي حاجة وكتنفعلي لا، انا ما تنفعلش اخوتي وما تنخدمش العاطفه، وانا تنفكر في الحاجه. علاش البارح خليتكم تتكتبوا؟ درت ال live هكا، قلت لكم تصبحوا على خير، مشيت نعاس نعاس، ما نعسش. ويلي ويلي، شنو غادي يوقع؟ شنو غادي يصرى؟ ويلي انا، ويلي ويلي. non non non، لان انا ما تنخاف شي واحد وما تيسالي حتى شي حاجة شي واحد. وخليني نكمل لكم. ما علينا، تواصلت معايا فاش عرفتني جاية للمغرب، المهم الى اخره. خوتي امل، المهم ما خصنيش، ما نجبدش الاسماء. هذيك مولات القصه، نقولها لكم ونعاودها لكم، مولات القصة مشات تواصلت معاها وانا ما في خباريش. جات عندي مصي، قالت لي يا ساره، راه جات عندي هذيك مولات القصة اللي في طاليا، انت تخدمي معاها انتيا، ولكن عطاتني واحد الثمن ما عجبنيش وبغات تصيفط ليا البرودويات وداك الشيء، ولكن انايا ما عرفت شنو غادي ندير معاها. انا خوتي انفعلت، وهاد الهضرة تنقولها قدام الناس، انفعلت. قهوتي يا اختي. انا انفعلت، قلت لها بلاتي. طلعت معنا امل في appel، ها هي خوتي شاهده، كلشي شاهد. بغيتو دابا نعيط لها وانتم كتسمعوا، غادي تسمعوا كلشي على ودنيكم. طلعتها في appel، صبنتها، قلت لها ما كتحشمي ما كتستحياي؟ قلت لها علاش؟ قلت لها انت عارفاني انا والحسين في الحرب، نايضه تتعيطي لها تتقولي لها خدمي معايا. قالت لي وانت طالعه معاها في appel، كيفاش انت وياها في حرب؟ قالت لي ما فهمتش. قلت لها صافي. المهم صبنتها مزيان، في الاخر تصالحنا. ما نكذبش عليكم اخوتي، اللي كاين غادي نقولوا لكم. ولكن النهار اللي درت ال live وطلعت امل وشرشمتها، فعلا شرشمتها من قلبي. خوتي، الحاجة اللي ما تعرفوهاش عليا الناس، انايا انا كنتقلب بحال الزمان. انا نهضر معاك في التليفون OK، شوية غنوض معاك الحرب، غتقولي هذه كيفاش. وهذا الشيء راه هذيك مولات القصة عارفاني انا في هذا الشيء، ومع كذلك ما غاديش ندوز ليها القضية ديال انك دخلتي كتبتي المصي باش تخدم معاك. ما غاديش ندوزها لك. علاش؟ حيت انت صاحبتي وتنثق فيك ومشاركين انا وياك في بزاف الحوايج. باش تكتبي لعدوتي اذا فيك الغدر. المهم ناضت مصي، قالت لها شوفي، قلت لها الا بغيتي انا نخدم معاك، نوض نقول لهم ها كيفاش وها كيفاش وها كيفاش وها كيفاش. ولكن هذا الشيء خوتي راه كانت حطات، شوفوا غير عقلوا مزيان، كانت حطات مولات القصة ال conversation بينها وبين مصي، كانت حطاتها وانا شفت conversation. عاد انا مصي كانت صونات ليا قبل ما نشوف ال conversation وعاودت ليا، عاد دخلت انا story ديال مولات القصه، شفت هذاك الشيء، عاد طلعنا في appel. عاد المهم كان وقع المشكل، يعني كانت ناضت الحيحه. فاش ناضت الحيحه قالت لنا شوفوا مصي، شوفوا القلب اللي فيها. قالت لنا دابا اللي عطا الله عطاه، هي حطات ال conversation ديالي، انا ما غاديش نوض، يعني ما غاديش نقدروا نديروا شي حاجة ماشي حتى تما ولا نخسروا، المهم نوضوا نديروا شي حاجه. قلت لها انا شنو باغا ديري؟ قالت لها شوفي يا مولات القصه، خلصيني، انا غنوض غنجاوبك دابا في ستوريات. قالت لها مولات القصة انا اختي ما نخلصكش، هكا قالت لها. قالت لها ما نقدرش نخلصك، قلت لها ما نقدرش نخلصك لانه انا ما يمكنش انا نخلصك باش تنوضي تعايريني. اسمع، طولت بزاف في ستوريات، غادي نختصر لكم. فهذا هادشي هو اللي وقع فاش طلعت انا في ال live اخوتي كنكشكش. ما كناش اخوتي متفقين على ال live، حيت لو كنا متفقين مع ال live كان خصني نطلع معايا مصي. ما كناش متفقين على ال live، ولكن انا طلعت، واخا زعما déjà طلبت مني مولات القصة السماحة في الواتساب. انا بغيت نعطيها درس، ما كانش فيلم، انا بغيت نعطيها درس وكتبت لحسي، قلت لها شوفي، اليوم غادي ندير live، غادي نشرشم مولات القصه. قالت لي اه صافي ديريه. قالت لي نيت انا حطيت عليها شي ستوريات باش الناس يعرفوا بلي داكشي بصح. قلت لها شوفي، ماشي باش يعرفوا الناس بصح ولا ماشي بصح، قلت لها ولكن انا غادا ننتقم منها، يعني ما نخليش لها داكشي يدوز هكاك، باش نعطيها درس، حيت هي صاحبتي وعزيزه عليا، ولكن خصني نعطيها درس، يعني ما يمكنش نبقى غير نسمح ليها. الخطرة اللي فاتت نمرات عليا في الستوريات وسمحت لها، عاوتاني دابا ما غاديش نسمح لها، حيت يعني هي عارفاني انا وياك يعني مخارين، وكتمشي تكتب لك، يعني غدا ولا بعد الله يستر تمشي تكتب الشي عدوه ديالي. قلت لها انا غادي نوض غندير live وغنطلعها وغنعطيها منها. انت هذاك الشيء اللي درتيه يبان باللي راه واقعي معاها. واش انا درت شي غلط فاش صيفط لها 300 الاورو؟ يعني صيفط لها الفلوس، ولكن خصكم تفهموا راه ما بقاتش في صيفط لها ال audio، قلت لها نوضي حطيه لمولات القصه، ولا قلت لها وصافي شوفي ديري، ولا عيطي للحكومه. راه ما بقاتش في هذا الشيء، بقات في الواقع، بقات في الصح الصحيح، ما بقاتش في اشوفي وشوفي ويلاه نوضي حطي ليها ولا نوضي فعلي ليها ولا نوضي تركي ليها. Non، اجينا للواقع، نهضروا في الصح. علاش انا صيفط لك الفلوس؟ صيفط لك الفلوس امصي المقرده حيت استعطفتيني. مشيت، شوف، انا كنقول لكم ما تنخدمش العاطفة في هذا التخربيق بحال هكا، ولكن مع الدراري الصغار انا راه حنينه، الزمر ديال قلبي، انا راني حنينه مع البعالك اخوتي. فاش جبدات ليا بنتها وجبدات ليا المحكمة وجبدات ليا فاس وغتكون معاها البنت، قلت لها OK. مالها ما كانتش معاها البنت فاس؟ عاوتاني يقولوا تنكذب تنكذب. انا كذابه، وخليوني اختي مني المولانه، عاوتاني يقولوا هذه خسارتها من راسي. كانت معها البنت ولا ما كانتش معاها فاس؟ كانت معاها. وما غنكذب حتى في شي كلمه، ولا كذبت ربي شهاد. وغدا الجمعة قالت لي هانتي صيفطي لي واحد 300 درهم اللي هي 300 الاورو، انا غادا نوض نجاوبها، ولكن صيفطي لي ديك 300 درهم، ماشي زعما باش انا نوض نجاوبها، غير باش صاحبتي قالت لي خصني نصراف، وراه الاخر ما تيدخلش، هذاك القرع قالت لي ما تيدخلش، راه تيضل يمشي يدور في القريعه ويدور في درب غلف وما تيجيب والو. صيفطي لي غير واحد 300 درهم نديبانيو بها، ونيت راني غادا نهبط، خصني نمشي عندي المحكمة ديال بنتي، هذاك الفيلم اللي دايرة انا والبعراويه، عندنا المحكمه، خصني باش ندير المازوت باش ناكلو، راكي عارفه. قالت لي الشيء الاخر راه على حسابي، القضية ديال الاوتيل وداك الشيء كنديرو غير اشهارات انا والزلال، فانت صيفطي لي شي 300 درهم ولا شي 250 اورو. المهم قالت لي، المهم بحال هكا، وانا خوتي حنيت، بقات فيا. وقالت لي غادي نجيب بنتي، قالت لي بنتي غادي تكون معايا في فاس، قالت لي راكي عارفه وما نقدرش نقول لماما عطيني، وغتقول لي ماما فينا هما فلوسك ديال اليوتيوب وفلوسي كاملين مشاو ليا. قالت لي عافاك. بنادم تيجبدوه في عايلو، انا كل واحد كنعطيه حقه. كيف ما كنقول عليا انا الحقيقه، كنقول انني انا كلبه وموسخه واشنو درت، حتى هذيك مولات القصة غنقول عليها الحقيقه. يعني هذيك مولات القصة رغم انها فيها الفعايل، قلت لها لا اختي، انا ما نقدرش نخلصك باش انت تنوضي تعايريني، قالت لها نخلصك باش ديري لي اعلان البرودويات بالحق باش تعايريني. قالت لها لا سمحي لي. المهم هبطنا l'appel، مولات القصة مشات بحالها. انا عيطت ليا مصي: الو، اشنو اش كاين اش واقع؟ شوفي ضروري يا حبي خصني نوض نجاوبها. قالت لي خصني نوض نجاوبها باش منها نطلعوا شوية الانستغرام وهذا وداك. قلت لها انا انستغرامي طالع. قالت لي لا، خصني ضروري نجاوب مولات القصة باش حيت هي حطت لي ال conversation في الخاص. صافي، حطات لي ال conversation ديال الخاص في امام الملأ، خصني ضروري نجاوبها. قلت لها اختي جاوبيها، يعني بيناتكم صافي، انا خرجوني صافي، انا خليوني بعيده، صافي نوضي حطي la conversation ولا ما تحطيش la conversation. قلت لي ولكن لا. قالت لي شوفي، شوفوا القلب اللي فيها، وما تنبررش راسي، هكا قلت لها لا بالحرف. كون غاش علاش ما سجلتيش l'appel امسي ولا ما وريتيهمش الاوديوات اللي كنهضر فيهم انايا هاد الهضرة هادي؟ قلت لها منها غادي يبان ان داكشي اللي بينك وبينها يعني واقعي، يعني داكشي اللي درتي لها هي راه مولات القصة راها منوضاها مع مصي، ولكن مصي اللي يعني دايرة كيفاش. راه شرحت لكم من الاول القصة ديال مولات القصة كيفاش دايره، يعني مولات القصة ما بغاتش تخلص الاخرى باش الاخرى تنوض تعايرها والى اخره، فهمتوا؟ يعني قلت لها انا المهم مصي باش يبان ان داكشي اللي انت درتي واقعي، انا غنوض ندير live وغنشرشم. هي ديك جاتني من الجنة والناس ولا تخيلوا معايا، فهمتوا؟ يعني قلت ليها انا غنضامن معاك، منها انا غنخوي قلبي على مولات القصة وغنحطو ليها مزيان، ومنها انت غادي يبان داكشي اللي عايرتيها غيبان حقيقي، لان انت كنعرفك ما كتنوضيش، يعني انت كتمشي، يعني هي تتمشى غير ب les sentiments. يعني الحق الواقع نقولوا لكم، انا قلت ليها انا غادي نوض ندير ال live على مولات القصة باش يبان داك. داكشي اللي درتي ليها في ستوريا تيبان واقعي، وفي نفس الوقت انا غنخوي قلبي. واش هادي فيها شي حاجة ديال العيب؟ ما فيها حتى شي حاجة ديال العيب. اشنو فيها شي حاجة ديال العيب؟ ما فيهاش حاجة ديال العيب. درت ال live وطلعت معايا مولات القصة وشرشمتها وهبطتها من ال live وبقيت كنعطي في العصير البصي. صافي اخوتي، هذا هو اللي وقع. ولكن المصيبة اللي انت ما عارفاش انك غتعيشي اكفس يومين في حياتك، لانه نهار السبت عندي خدمة ما غاديش نكون، ولكن عندك اليوم وغدا غتعيشي اكفس ايام في حياتك، سواء بال live صافي في الانستغرام زائد في الفيديوهات في اليوتيوب. غادي تشرشمي مزيان وغادي يتحطوا الاسرار ديالك كلهم. يعني انت جبدتيني. ها خوتي، الفلوس صيفطتهم ليها. الفلوس ماشي صيفطتهم ليها باش انها تنوض تسب الاخرى. هي طلبات الاخرى الفلوس، الاخرى ما بغاتش تعطيهم لي، ولكن انا الفلوس صيفطتهم ليها حيت استعطفاتني وجبدات لي البنية الصغيره، قالت لي راه البنت غتجي وما عنديش وطا طا طا طا، وصيفطتها لها عادي. يعني باش نجيكم من الاخر وما نتسماش كنعيق وحاسه براسي ومطلعاني في السما، تقولبت وما تقولبتش. باش الحمد لله ما تقولبتش انني نوض نحط ليها الفيديو ديال السكيري ونحط الاوديوات ديالها ونسب ليها بنتها. ما تقولبتش في ثلاثة الحوايج، الحمد لله رضات الوالدين. صدقت مطوره، قلت لها هادشي انا يعني قلت لها ما نقدرش نوض نسب البنت وهي كتبروفوكيني باش انا نوض نحط ليها هذاك الشيء ديالها باش تدعيني ونتمنع النيت من المغرب ديال بصح. الحمد لله هاد الحاجات ما تقولتش فيهم. الحاجة اللي تقولت فيها هي انك كتنوض تكذب على الشعب، كتقول لهم انا صيفط لها الفلوس حيت الاخرى مولات القصة صيفطاتهم ليها الفلوس. اختي صيفطهم لك انا، حطي شي حاجة عندك مع مولات القصة حطيها لهم. علاش كتحطي اللي عندك معايا انا وتدخلي مولات القصة في الفيلم؟ حطي الا عندك انت conversation مع مولات القصة وشوف باش عرفوها كدابه. واش دابا انت ومولات القصة دايرين فيلم حنا بثلاثة وانت عندك نمره مولات القصه؟ لان طلعنا بثلاثة في appel. دخلي وري للناس اللي عندك، الا كتبان لك مولات القصة شي حاجه. نتحداك قدام هاد الناس، نتحداك امام الملأ، حطي للناس. لان سمحوا لي اخوتي، الا انا وياك متفقين نديرو فيلم غتكون بيني وبينك conversation بحال اللي بيني وبين مصي، كاينه ولا ما كايناش البنات؟ واعطيوني عقلكم اخوتي، ما تعطيونيش كروركم. عطيوني عقلكم وما تعطيونيش كركم. سمعوني بالعقل وما تسمعونيش بالكر. دابا انا وياك غنديرو فيلم، كيف ما عندك معايا conversation سنهضروا على الافلام، ايوا حتى ليهم الا عندك conversation انت ومولات القصه. ما عندكش، خساره، ما عندكش، لان داكشي كامل دار بيني وبينك. مولات القصة غلطات وعطيتها درس في ال live، داكشي كامل دار بيني وبينك. قالت لك حقا الفلوس صيفطاتهم لك مولات القصه. مولات القصة منوضينها انا وياها، صيفط لي الفلوس. خصها بعدا تصيفط لي داكشي اللي كانت سالها من بعد ونهضروا. المهم خوتي، صباحكم مبروك. غادي نمشي ناخذ لونا l'hôpital. والمهم ها هو هاد ستوريات بيناتنا وال live، ماشي ال live، اليوتيوب بيناتنا. وتبقى ساريكول number one في اي حاجه، لا في الامومه، لا في المعاطيه، لا في كل شيء. ديري اللي درتي شي، ديري اللي درتي، لا انت لا اللي معاك، ديري اللي درتي ما غاداش توصليني. دائما غتبقاي انسانه مكروهة في المغرب، ما تيحملك حتى شي واحد، تيحاشي لك حتى شي واحد، حتى تلصقي متلصقه ومتملقه كما درتي في هذاك الميراج، مشيتي تلصقي عليهم، ديري فيها زعما فنانة وانت غير قحبانه. فلهذا غتموتي وتموتي وتموتي، ما غاداش توصليني. ونزيدكم حاجة اخرى خوتي، انا فاش صيفط ليها الاوديوات ولا صيفط لها اي حاجة كنت منتظره اي حاجة غتوقع، يعني انا كنتحمل المسؤولية الحمد لله، ماشي شي حاجة نوض ندير تليفوني يتشارج ونرجع لكم. فلهذا ما غنحط حتى شي حاجة وما عندي لاش نبرر. علاش غادي نبرر انا؟ نحط شوفوا حتى هي شنو قالت لي. هذا سميتو تبرهيش، هذا سميتو تبرهيش وفيه معاقبة قانونيا. انا ماشي حماره. الا كانت هي مكلخه وتطيح في الفخوخ، انا ماشي مكلخه الحمد لله. ياك ما نصبت عليكم ولا ديت لكم الملاير؟ الحمد لله. اشنو انا عاودت لكم القصة كامله، عيطت ليا تطلب مني السماحه، تقول لي نسب ليها بنتها والى اخره. انا ما بغيتش، درت داكشي اللي درت صافي. وكاع المعيور اللي عايرتها في اللايفات راه ما كنتش مطلعينها انا وياها، كنت كنعايرها ديال بصح، غير باش نقولها لكم. وهي مسكينه صحاب راني حقا غير باش نديروا ال buzz. لا لا، ماشي باش نديروا ال buzz حبيبتي. اي كلمة قلتها لك راه كاينه فيك، حيت ضريتو البارح طلعتي درتي ديك الشوا. اي كلمة قلتها، مالكي؟ امك ما كانش فيها ريحه الماني؟ ما كنتيش كتشركي الراجل انت وامك؟ ما مشيتوش درتو بلا ما نهضر انت وامك في تركيا؟ مشيتو مع الرجال والى اخره، بلا ما نهضر. واش من نيتكم اللي كتقولوا لي حطي الادلة كما حطات هي ادله؟ اين ادلة حطات هي؟ مالنا قاتلين هينيكي؟ مالنا اختي شافرين بنك؟ مالنا اختي؟ شنو درنا كاع؟ حتى اوديوات كنهضروا فيهم وانا شرحت لكم في ستوريات كلشي. اللي ما بغاش يفهم يعاودها لمو، واللي فهم مرحبا. خوتي، الناس اللي تتفهم مرحبا بهم، والناس اللي ما تتفهمش ما عندي ما ندير لهم. هذاك سميتو التشهير. هي حطات story فيه اوديوات ديالي، انا هزيت هذاك story خبيته باش غادي نمشي ندعيها فاش نهبط للمغرب. جاني شي message. عندي عا فاش نهبط للمغرب. سمعتوني، انا قلت لكم ما نقدرش انا ندير هادشي هذا. علاش؟ لان كطلبوا مني نحط الفيديو ديال السكيري ديال زلالها، ونحط ليها الفيديو، بزاف ديال الفيديوهات عندي، ونحط ليها الاوديوات ديالها. هذا هو الهدف ديالها. هي كدير هادشي كله باش انا ندير هادشي، باش غير نهبط للمغرب يقرقبوا عليا بتهمه التشهير. والحمد لله راه الناس اللي قارين عارفين شنو تنقول. ناري غتموتي، ويلي بنت شي حاجه، غتموتي مني. علاش غتموتي مني حتى لهاد الدرجه؟ شوف اخوتي فين وصلت بها الجرأه، فين وصلت بها الجرأة. فيديو انا حطاه في ال story ديال الواتساب، هزيه انتي وديري ليه المونتاج وحطيه زعما في اليوتيوب، وحطيه زعما للناس في ال live. ما حشمتي ما استحيتي، والله ينزل عليك النعله. خوتي غنحط لكم الفيديو الاصلي، غنحط لكم الفيديو الاصلي. بغيتكم غير تضحكوا عليها باش تعرفوها انها انسانه فارغه، غير باش تشوفوا سبحان الله. حيت عارفاني انا مصاحبه مع واحد الريفي في الالمان، مشات خدت لي الفيديو من الواتساب انا حاطاه ديال امل، صيفطاتو ليا حيت كنت خدامه، وصيفطت لي قالت لي هي بنتك ناعسه، كوني في امان الله وحفظيه. هزاتو مشات اتفقات مونطاوه، داروا ليه المونتاج وحاطينه زعما باش وسيري يا المقلقه، وسيري يا الممسخه، انا لالاك وما عمرك تحلمي توصلي ليا. شوفوا شوفوا هذا الفيديو. هذا شوية تقول لي حبي حطي هذا في story العار، شوهيني باش نديرو ال buzz. اسمع، قلت لها لا حبي ما نحطوش، ما نشوهكش. سمعوا، هي قالت لي حطيني، وانا نقول لها حبي لا ما غنحطوش، ما نشوهكش، خلي داكشي ديالك بعيد، نسبك كلشي باش نحطهم. لا سمعتوني باش تعرفوني انا بنت الناس، ولكن اليوم دارت لي مشكل كبير داكشي باش تفرقعت. صافي ها نشوف هنا بقينا كنهضروا، هنا صيفطات لي الفلوس. سمعوا اش قالت لي. صوني لي باش نقول لك شنو غادي ديري، صافي باش نديرو داكشي متقون. يعني كتصيفط لي الفلوس اخوتي، صيفطات لي 3200 درهم وتقول لي فاش تفيقي صوني لي باش نديرو داكشي متقون. صوني لي باش نقول لك شنو غادي ديري، صافي باش سمعتوا الخوت؟ سمعتوا ولا لا؟ ودرت ستوريات كنسبها وداكشي، وكنصور لها شحال كيتشافوا، هي وواحد صاحبتها اللي صيفطوا لي الفلوس باش نسبهم. وهذا الدليل شفتوا، مشيت خرجت خديت 3200 درهم صيفطاتها هي بسميتها. هادشي اللي كاين الخوت، وهذا مازال ما سمعتوش. ما تنساش عطيني حتى انا، فهمتي؟ سمعوا. ما تنساش عطيني. ها نتوما وتخيلوا معايا الخوت، وصلني ها نتوما فاش حطيت على الفيديو اسرار ساري كل هاد الاسرار هي اللي عطاتهم ليا. وسمعوا اش قالت ليا. ايوا انت كنتفرج وندير j'aime. هادشي كامل اخوتي غير باش نبين لكم الحقيقه، لانه انا اللي وليت كنتسب، انا اللي وليت كنتسب، انا اللي وليت ما مزياناش. ونزيدكم عندي واحد الحقيقة انا غنبينها دابا. المهم بلاتي نوريكم هاد الفيديو وهاد الشيء. انا كنت مصاحبه مع واحد المانيه، هاد الشيء كامل غنوريه لكم دابا. المهم خلوني نكمل لكم محادثة احسن. هنا كنت مصاحبه مع واحد السيد في المانيا ومزوج، ويوميا كتخرج عنده كتخلي بنتها مع واحد المربيه اللي كتكذب على الناس، كتقول لك انا بنتي مخليها مع ماما، اما انت مخليه بنتك مع مربيه وكتصور لك فيها، يعلم الله اش كدير فيها. سمعوا، ديك المربيه هي اللي دخلت عندي وعطاتني les preuves ديالها وصيفطات لي هذا الفيديو نيت في ديك الليله، صورات بنتها وصيفطات لي. قلت لها باش غنتيق انت مربيه؟ سمعوا. من غاثور حتى حنجا. هما اللي صيفطات لي هاد ال audio. قلت لها كنتي خليتي بنتك مع شي وحده نهار مشيتي عنده؟ بقات كتقول لي خليت بنتي. ها نتوما ها نتوما. Vale mamá، ahora lo veo كيسحب لهم مصاحبه معاه. سمعوا، انا كتكذب. ايه وربي عطا الصنع اللي ما عنده دراهم.